اذا عجبك الفيديو لا تنسى تسوي لنا subscribe للقناة وتسوي تلقي الاشعارات وتشاهد فيديوهاتنا السابقة، وان شاء الله تعجبكم. كانت هناك قرية كلاشية جميلة تعيش في سلام، لكن بعد فترة من الزمن وفي صباح أحد الأيام تحطمت تلك القرية الجميلة بسبب هجوم ملعون. وبعدها أفلست القرية وأصبحت لا تملك شيء، وأصبح الجنود عاطلين عن العمل. ولكن كان هناك شخص شجاع أنقذها، وهو ولقد قرر ذلك الشخص الشجاع الملك أن يفتح بسطية ويبيع حب جقاير علج. وطبعا راح نشوف شلون اشتغل هذا الملك الشجاع وشلون قدر يرجع القرية إلى مستواها. حب جقاير علج، حب جقاير علج، تعال يا ولد. عمو اريد حب، اريد حب. يا عمو انطيني ربع وانطيك حب. هاك عمو ربع. هاك ابني حب. حب جقاير عليج، حب جقاير عليج. هذا بيش، هذا بيش. شنو هو؟ هذا جقاير. ب2000 حجي. شو تعوى غالي. حجي هو هذا سعره غالي. 1400. لا حجي بطلت ما ابيع. 1500. ما يصير حجي. زين انطيني وحدة وحدة دخنها. هاك حجي وروح منا. ما اريد، ما ادخن. لا ايش عندك جايني؟ اضحك عليك. هاي كبرتك وشيباتك مو ما اغلط عليك، روح منا حجي. الله لا ينطيك. اشكرك حجي. لك. هاك حجي خذ الجقاير وروح منا. ما اريد، ما اريد، فو عليك. هاي جزاته حجي، اشكرك. وبالنهاية تخبل الملك وظل يفتر مثل الخبل ولا يعرف شي يسوي، وانتهت القصة. واتمنى عجبتكم، واذا عجبتكم لا تنسون تسوون like و subscribe. في امان الله.